كلهم كم من مريض شفي بنيل بركاته قطب الإله معين الدين أجميري مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كم من مدين نجا من دينه أسرى قطب الإله معين الدين أجميري مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم تسعى إليه من الآفات قافلة قطب الإله معين الدين أجميري مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم تدعو وترجع بالآمال مسرعة قطب الإله معين الدين أجميري مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربنا جد لنا من فضل رحمته قطب الإله معين الدين أجميري مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم واسمع لنا ما مضى بجاه حضرته قطب الإله معين الدين أجميري مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم نسف مقاصدنا بنور بركاته قطب الإله معين الدين أجميري مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم واغفر للعظيم ذا مع مهدي زلته قطب الإله معين الدين أجميري مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أن المرام لمن ينوي بموقبه قطب الإله معين الدين أجميري مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم
الصلاة مع تسليم دائمة قطب الإله معين الدين أجميري مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي فاقبل دعاء البديه هنا قطب الإله معين الدين أجميري مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بسم الله الرحمن الرحيم. وحكي عن الشيخ رضي الله عنه أنه اشتاق إلى زيارة سيد المرسلين فتوجه من بغداد مع بعض مريده المحبين إلى الطيبة المدينة روضة أشرف المخلوقين، فبينما هو في حضرة المقام نودي من الروضة المشرفة أن ادخل يا معين الدين، فدخل مسلما ومبجلا وسمع درد التحية المقالة والمقالة بأني وضعت على رأسك تاج البداية فارتحل بها إلى هندستان واجعل موطنك بها فيها ببلدة أجمير في باقي الأزمان، وستوفى وتدفن فيها ويتبرك بك الإخوان. وكشفت له مرتحلة ومقاصده وحصلت من حضرة المصطفى فاكهة رمان من الجنان، وأمره بالدعوة وإرشاد من كثر إنادهم وطغيانهم من الهنود لدين الأمان، فانتهى إلى الأجمير ومكث فيها من الأعوام 4 سنين يدعو الناس إلى دين الله ويقاتل أعداءه، حتى أن ناداه منادي أحسن الخالقين نور الله مرقده ذو القوة المتين. وأما كراماته وآثار بركته فهي شهيرة كثيرة ولا نقدر على استكمالها أو طرف منها بالبيان، منتشرة في نواحي الهند وخارج البلدان يلتجئ إليها كل يوم وليلة جم غفير من الراغبين من الكفار والمسلمين، وتتابع الزيارات والصدقات بلا تأن ولا توان. وجاه الشيخ أجميري صلاة الله سلام الله على طه رسول الله، صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. ونرجو العفو عن خطري وفي ضر وفي اليسر وكشف الفاقة الفقر بجاه الشيخ أجميري. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله، صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. شفاء المرض والعسر وعطاء الخير بالنصر قضاء الدين والخسر بجاه الشيخ أجميري. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله، صلاة الله سلام الله على ياسين. نجاء في فضل الحشر أداء برق في الجسر بجاه الشيخ أجميري. صلاة الله طه رسول الله، صلاة الله سلام الله سلام الله على طه رسول الله.
ياسين حبيب الله صلى على النبي البدر وآل صحب أبرار بتسليم وتقدير وهذا الشيخ أجميري صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله مع الشمس والقمر بآصال وفي البكر تقبل دعوتي باري بهذا الشيخ أجميري صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله ദിക്ർ മജ്ലിസിലേക്ക് ആരംഭിക്കുകയാണ്. പ്രത്യേകിച്ച് നമ്മുടെ വളണ്ടിയന്മാർ ദിക്റിൻ്റെ ഏടുകൾ നമ്മുടെ സദസ്സിലും മറ്റുമായി എത്തിച്ചു കൊടുക്കണമെന്ന് അറിയിക്കും. إلى حضرة روح نبينا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإلى حضرة سيدنا بن لباس حضر بليان بن ملكان عليه الصلاة والسلام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإلى حضر سائر الأنبياء والمرسلين عليه الصلاة والسلام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإلى حضرات أرواح أصحاب البدرين رضي الله عنهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإلى حضرات أرواح أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذرياته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإلى حضرة روح غوث الأعظم السيد الشيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني قدس الله سره العزيز. حضرة روح عندك للدرجات وتبلغنا بها أقصى الآيات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم ربنا بجاه ونفذ وحسن فروجنا وفروجهم من الفواحش وصرف شهواتنا وشهواتهم عن كل المحرمات وعمر لساننا ولسانهم وقلوبنا وقلوبهم أحينا وإياهم
وإياهم على الكتاب والسنة وأمتنا وإياهم على الإيمان والتوبة وتوفنا وإياهم مسلمين. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله تعالى وسلم على خير سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله. സ്വലാത്തുല്ലാഹ് സലാമുല്ലാഹ് അലാ ത്വാഹ റസൂലില്ലാഹ് സ്വലാത്തുല്ലാഹ് സലാമുല്ലാഹ് അലാ യാസീൻ ഹബീബില്ലാഹ് ബിതഹ്മീദിൻ വതശ്കീരി വതംജീദിൻ വതക്ബീരി വതൗഹീദിൻ വതക്സീരി بدأنا مدح مدبوري مشهرة فضائله منورة فواضله مغفرة دلائله وغوث الأعظم دبوري صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله وذا الملحوظ مجذوبي بمقصود ومطلوبي ومهدي لمرغوبي وغوث الأعظم دوري ولي الله قدوتنا ونور الديننا وغوث الأعظم دوري صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله سرى سيرا بلا فصل مريدا طالبا الوصل إلى الله سلام الله سلام الله على طه سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله جاء من داخل الروضة نداء كان ذا هيبة قبلناه بلا خيبة وغوث الأعظم دوري كذا جاء منا ولي الله عليك سلامنا لله وغوث الأعظم دوري صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله جشتي بايع الخضرا بنور الدين قد حضرا وغوث عظم سفرا وغوث العظم دوري غياثي كن مغيثا لي وعوني يا أبا الفضل دواما غير منفصل وغوث الأعظم دوري صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب
أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم جددوا إيمانكم ونبروا قلوبكم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إله لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يا الله يا الله لا إله إلا الله يا رحمن يا الله لا إله إلا الله يا رحيم يا الله لا إله إلا الله يا ملك يا الله لا إله إلا الله يا بارئ يا الله لا إله إلا الله يا مصبر يا الله لا إله إلا الله يا غفار يا الله لا إله يا الله لا إله إلا الله يا وهاب يا الله لا إلا الله يا فتاح يا الله لا إله إلا الله يا عليم يا الله لا إله إلا الله يا قابض يا الله لا إله إلا الله يا باسط يا الله لا إله إلا الله يا خافض يا الله لا إله إلا الله يا رافع يا الله لا إله إلا الله يا معز يا الله لا إله إلا الله يا مذل يا الله لا إله إلا الله يا سميع يا الله لا إله إلا الله يا بصير يا الله لا إله إلا الله يا حكم يا الله لا إله إلا الله يا عدل يا الله لا إله إلا الله يا لطيف يا الله لا إله إلا الله يا خبير يا الله لا إله إلا الله يا حليم يا الله لا إله إلا الله يا عظيم يا الله لا إله إلا الله يا غفور يا الله لا إله إلا الله يا شكور يا الله لا إله إلا الله يا علي يا الله لا إله إلا الله يا كبير يا الله لا إله إلا الله يا حفيظ يا الله لا إله إلا الله يا مقيت يا الله لا إله إلا الله يا حسيب يا الله لا إله إلا الله يا جليل يا الله لا إله إلا الله يا كريم يا الله لا إله إلا الله يا رقيب يا الله لا إله إلا الله يا مجيب يا الله لا إله إلا الله يا واسع يا الله لا إله إلا الله يا حكيم يا الله لا إله إلا الله يا ودود يا الله لا إله إلا الله يا مجيد يا
الله لا إله إلا الله يا باعث يا الله لا إله إلا الله يا شهيد يا الله لا إله إلا الله يا حق يا الله لا إله إلا الله يا وكيل يا الله لا إله إلا الله يا قوي يا الله لا إله إلا الله يا متين يا الله لا إله إلا الله يا ولي يا الله لا إله إلا الله يا حميد يا الله لا إله إلا الله يا محصي يا الله لا إله إلا الله يا مبدئ يا الله لا إله إلا الله يا معيد يا الله لا إله إلا الله يا محيي يا الله لا إله إلا الله يا مميت يا الله لا إله إلا الله يا حي يا الله لا إله إلا الله يا قيوم يا الله لا إله إلا الله يا واجد يا الله لا إله إلا الله يا ماجد يا الله لا إله إلا الله يا واحد يا الله لا إله إلا الله يا أحد يا الله لا إله إلا الله يا صمد يا الله لا إله إلا الله يا قادر يا الله لا إله إلا الله يا مقدر يا الله لا إله إلا الله يا مقدم يا الله لا إله إلا الله يا مؤخر يا الله لا إله إلا الله يا أول يا الله لا إله إلا الله يا آخر يا الله لا إله إلا الله يا ظاهر يا الله لا إله إلا الله يا باطن يا الله لا إله إلا الله يا ولي يا الله لا إله إلا الله يا متعالي يا الله لا إله إلا الله يا بر يا الله لا إله إلا الله يا تواب يا الله لا إله إلا الله يا منتقم يا الله لا إله إلا الله يا عفو يا الله لا إله إلا الله يا رؤوف يا الله لا إله إلا الله يا مالك الملك يا الله لا إله إلا الله يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا الله يا مقصد يا الله لا إله إلا الله يا جامع يا الله لا إله إلا الله يا غني يا الله لا إله إلا الله يا مغني يا الله لا إله إلا الله يا مانع يا الله لا إله إلا الله يا ضار يا الله لا إله إلا الله يا نافع يا الله لا إله إلا الله يا نور يا الله لا إله إلا الله يا هادي يا الله لا إله إلا الله يا بديع يا الله لا إله إلا الله يا باقي يا الله لا إله إلا الله يا والد يا الله لا إله إلا الله يا رشيد يا الله لا إله إلا الله يا صبور يا الله لا إله إلا الله إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات اللهم اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات أمراضنا يا شافي الأمراض اللهم اشف أمراضنا يا شافي الأمراض آفاتنا يا دافع الآفات اللهم ادفع آفاتنا يا دافع الآفات أصلحنا وأهلنا يا ذا الجلال والإكرام اللهم اصلحنا واهلنا يا ذا الجلال والإكرام إلا الله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ليس كمثله شيء وهو السميع البصير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا الله يحيي قلبي ذكر الله لا إله إلا الله يحيي عقلي ذكر الله لا إله إلا الله يحيي
نظري ذكر الله لا إله إلا الله يحيي عظمي ذكر الله لا إله إلا الله يحيي حياتي ذكر الله لا إله إلا الله يحيي روحي ذكر الله لا إله إلا الله يحيي موتي ذكر الله لا إله إلا الله محمد خير خلق الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله بها يثبت الإيمان بها يحصل الأمان كرر أيها الإنسان لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله تكرارها ما أحلى ما أبهاه ما أعلى تدني العبد من مولى لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله قد آتانا في الأخبار عن النبي المختار أن أفضل الأذكار لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله جمعت معنا التوحيد ودلت بلا مزيد كرر أيها المريد لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله ذاكرها لا يشقى لا ينال فرقا هي العروة الوثقى لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله هي حسنك الحسين هي درعك المتين ذكر رب العالمين لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله بها الفوز والنجاة فيها كل البركات تنجي من كل الآفات لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله في آل سقم دواء في آل الظلف قوة هي كلمة تقوى محمد رسول الله عليه صلاة الله هي شفاء
عليك يا سيدنا يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله والسلام عليك يا سيدنا يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا نبي الله عليك يا سيدنا يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا حبيب الله عليك يا سيدنا يا صفي الله الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا صفي الله والسلام عليك يا سيدنا والسلام عليك يا سيدنا يا نجي السلام عليك يا سيدنا يا كريم الله الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا كريم والسلام عليك يا سيدنا يا من اختاره الله الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا من اختاره الله والسلام عليك يا سيدنا يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا خير خلق الله والسلام عليك يا سيدنا يا خاتم النبي الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا خاتم النبي سيدنا يا خير مرسلين صل عليه وسلم